السلام عليكم خاوتي خياتي. حاجة الاولى حبيت نشكركم للناس كاع اللي تقلقت عليا، شكرا لكم بزاف على les commentaires اللي كتبتوهم ايجابيين، عاونوني بزاف. انا كان عندي سحر، واليوم جا تقدم واحد راقي معروف قال لي ما تذكرش اسمي. شكرا ليه بزاف بزاف بزاف. كان عندي سحر وخرج حاشاكم عبر الرقية. دوكا راني الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد والشكر لله. حبيت نشكركم بزاف على الدعاوي تاعكم، وان شاء الله لكم بالمثل. جميع واحد دعا لي بالخير. شكرا لكم بزاف، الله يحفظكم، parce que les commentaires تاعكم vrai اثروا فيا. ودعوا لهذا الانسان مولا خير، هذا الراقي الكبير هدايا او مشهور كما تعرفوا، برك ما كما يقول لك احتراما للطلب تاعو ما ذكرش اسمه. شكرا لكم بزاف.